لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة. السلام عليكم خاوتنا، واش راني نشوف انا؟ راني جاب لي ربي normalement هنايا ومخرجو خدمة كاع راهي هنايا، الخدمة الكبيرة راهم برا مع l'assainissement هادوك. مازال القطران راهم يخدمو مور. فيها خير ان شاء الله، فيها خير. ربي يفتح علينا ان شاء الله. السلام عليكم. هادي la rentrée اليوم كاين خدمة بزاف هنايا، هنا فتحو كاع الاخر، هاو كاع مازال هذا ال remblai نحيوه، راهم هنا مع l'assainissement. كاينه خدمة كبيرة مول هادي. même اللي كحفروا كاع الطريق هذوك كاينين l'assainissement هذاك باش يغطيو الواد. راهم تريسودي هذاك اللي كانوا معطين به السي. هاي بدات تتبدل هنا الدعوة. طيب كاين حركة كبيرة هنا. السلام عليكم. السلام عليكم. والله خفيفة هنايا la place، كاين خدمة الله يبارك، راهم يخدمو هنا. بلاصة normalement غيديرو la carrelage، راني نشوف على حسب واش راني نشوف. هنا راهي finie كاع لي. بلاصة normalement يديرو لها carrelage. هكذا. السلام عليكم خوتنا، السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. برك رانا في ال site تاعنا كالعادة، رانا نشوفوا l'état d'avancement. هذا فيديو نلخص لكم كاع واش كاين في ال site خاوتي. كيما اليوم كاين، كيما حنا نقولوا كاين خدمة، خاطرش تانيك باش يكون على بالكم كاين الطين بزاف، الشتاء ما كاش خسائر. انا شفنا les bâtiments، quelques bâtiments فيريفينا، طلعنا dernier étage ما كاش خسائر الحمد لله، ما دخلش الماء. ال béton imprimé راهم يخدموا فيه. اصحاب السيارة جاو باش يراكورديو، راهم يحفروا باش راح يراكورديو باش ضو فوقاني côté 51 و 55 اللي جاي في وسطهم، باش يبداو يخدموا الماء تاعهم، يعاودوا يطلعوا ل 59 من 57 وطلع ما فوق حتى ل 80. واش كاين تانيك؟ القدرة ما راهمش يخدموا فيه اليوم، الله غالب الشتا. côté 19 18 راهم داروا ال voile كيما شفتوه، انا درنا لكم فيديو. ال béton imprimé مدي côté F4 راهو كاين، côté F4 راهو كاين، راهم يخدموا من هيك. ال béton imprimé côté كيما حنا نقولوا côté l'aire de jeux، côté 30 31 32. واش تانيك؟ واش كاين تانيك؟ صحاب 59 80 راهم يخدموا داخل les bâtiments، برا ما يقدروش يخدموا. هاكو انا درنا لكم quelques vidéos. راهم يخدموا، كاين وين ال béton imprimé شوية شوية، وين كان راهم يرقعوا فيه، وين كاين التقابي هادوك راهم يعاودوا يخدموهم béton imprimé. ال voile تاع 18 راهم كملوه. ال voile تاع 1 2 3 3 4 5 6 راهم داروا له ال couvrage، مازال ما كاش، مازال ما كولاوهش. ال côté 7 8 9 10 راهم راكورداو لهم l'assainissement، راهم راح يديروا لهم تانيك الماء، راهم راح يراكورديو لهم الماء. تانيك côté وين كان ال bétonnière راهم ينقوا فيها. هنا deux راهم كملوا ال béton imprimé. الان ما كانش حتى جديد حتى يكملوا ال côté هذاك. Côté 11 12، côté 11 12 مازال ما داروا والو. Côté 11 12 F4 على ظهرهم يديروا ال béton imprimé. واش تانيك؟ Les 40 مازال راهم يخدموا شوية شوية les béton imprimé. هذا واش راهم يخدموا. الحمد لله الحالة راهي تمشي مع هذه الشتا اللي صبت، اللهم صيب نافعا، لا غالب تانيك الحالة راهي تمشي. من côté 16 17 راهم داروا لها ال gazon، هاي ما شاء الله راهي الله يبارك. 13 14 15 راهم يعاودوا يضميو باش يديروا béton imprimé قدام les bâtiments. هذا le tout تاع ال site تاعنا. والله الموفق، علينا وعليكم بالدعاء. هذه هي الدعاء، الدعاء. الدعاء والصبر ينال. هذه هي، الصبر ينال، ان بعد العسر يسرا، ان بعد العسر يسرا. السلام عليكم خوتي، وربي يقدركم ويوفقكم. السلام عليكم.